كنا في الجبال خلينا هذيك تاع كاع غادي خدينا شويه وقت اوكي مع نديروها. المهم هذيك غير باش تدو ايدي بلي كومبوزيسيون قادره تكون نعمل كومبوزيسيون واحده اخرى. دوك سيو هذاك هنايا زيرو رساكم شويه معنا. كاين واحد شيء يسموها الماسك. تبع الماسك هذا شوف انايا عندي جسم ولا عندي اي عفسه باغ اكزومبل كرسي بصح كي ندير له ماسك شغل نرسم ماسك غير هذه الجهه اللي تبان شي الاخر صايب ما يوليش يبان ماسك هذاك هو الماسك دونك نديرو ماسك تحديد المنطقه في الجسم يكون مركب المنطقه انا اللي باغيها تبان شي الاخر مش باغيه يبان سي بون نكمل معاه ما خصنيش دروك هنايا تشتهي زعما باش يكون عندكم ايدي نتوما تشتهي العفسه اللي تقدروا ديروا بها الجبل خط معوج خط معوج نعمروه كاين هذاك الشيء موديفيان تاعي نديرو شيب موديفي بوسيبل يعني باغي نروح نديرو الاخرى بعد نكثروا. بارك الله فيك. انا علاش لكم الماسك نديرو سوليد كيما باغي نديرو سوليد هذا سوليد وقسيناه هذا سوليد ودرنا له الديغرادي غادي نديرو سوليد واحد اخر ونقصوه على اساس على شكل جبل. ايوا نروحو نديرو لاير نيو اوكي حتى درت لا ممكن نديرو والو شنو والو هذا بسم الله بين ديال الجبل شاورنا دروك الجبل هذا راه فوق فوق كلش دير له راه دولا نسموه باش نعرفوا شنو نخدموا جرينين جبل هذه تتسمى يسموهم لي بون براتيك دائما كي تصنع حاجه لازم تسميها باش من بعد كي تدير البروجي تاعك تعرف ما تشوفوش كيما دروك راه عندنا ثلاثه تاع لاير دي فوا دي بروجي تلحق 200 300 الاوبجي الا كان 200 كيما يقول لك لا راه انت يعرف راه عندنا الجبل تاعنا راه يبان طويل شويه يبان للشيب هذو بصح هذا شغل ماسك على اساس دويره كارو اللي كاينين ديجا تما نجمع سواء انا نبغي نرسم الماسك تاعي نروح للسياله صايب نرسم خير سياله راه يبان نرسم نديرو السياله تاعنا هذه بنتول شوف كذا بنتول ستيلو ايوا نبداو نرسمو باغ نحطو نقطه هنا نقطه هنا نقطه هنا نقطه هنا نقطه هنا هنا وهنا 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 شوفوا شغل تكون ترسم نورمال غير باللاحة صايب شي الاخر يتبع الماسك تكون انا قلت له صايبين لي غير هذا اون توكا تبغوا تقلبوا عيونا عفسه شابه شاك فوا دير اوبجي ولا اي عفسه زعما متعلقه بديك لوبجي تسيبوها في هذا السهم بغيت تبدلوا عفسات باغ اكزومبل نروحوا للماسك ومن لي زوبسيون تاع الماسك دابا نديرو انفيرت نقلب العكس اللي خيرتها هي اللي ما تبانش بصح انا باغي اللي خيرتها هي اللي تبان نقلع انفيرت سي بون دونك عندنا السمش تاعنا راهي تبان تمشي تدق فوالا هايله كاع انا زيد واش خاصنا ثاني نديرو رندر نعرفوا الفيديو هذا واو دير غيبه دير غير ما عندهم يتبان هاي مع يتبان عرفت لي لا انا باغي ندير عكس واحد اخر ديروا شويه صابرز شويه عصافير هذاك الشمس وما يروح معاه شغل ديك العفسه اللي قلتها انا الساعه شغل اللي يمشوا فيه زوج او ميم الشمس كي تروح ما يروح العصافير يطيروا تالي الاوبجي بصح العصافير ما نديروش عصافير نيشان لا عندك تصويره عصافير هنا عندك واش كاين انترنت كاين انترنت هنا لا فونكسيونو نديروا لا فوتو تاع
غير لا فورما تبين عندك شغل غير لافور. حتى كنا نصبوا صغار كي كنا صغار. تجي بارو منين؟ شكون اللي عنده فكره باش نديروا هذا العفس؟ هذا العصافير شنو عطيني فكره؟ جيبها جيب شوفي نعمل ايدي باش ندير. باغي نروح لكم اياها صافي كي طلعنا هذه تالي. راك تشوف البروجي تاعي؟ البروجي تاعي هما راني في البروجي تاعي. البروجي تاعي هذه لابار تاع البروجي تاعي. كيف يقول لي مخير الفيش تاعي من بعد. سي ما كانت ديك شويه تقول تخيل الفيش تاعك في البلد تاعك. كنا عندنا شويه تاع ايام تاع عصفور نديرو شويه تاع عصفور ديناصور. مانيش عارف عبد الله واش ندير في الشيء تاعو ما عندوش عصافير ما عندوش عصافير ما عنده كسمون التصويره تاع النورس هذاك اللي قلت لك دايره واش على نقصوها وكاع خلي نرسموهم ايوا راني نخمم فيها غير نشوفوا راني نخمم فيها شا قلنا قادرين العصافير نديروهم كاع هنايا عصفور عيانه شويه لا تنديرو نديرو كومبوزيسيون وحده اخرى نديرو فيها العصافير طير وعاد نجيبوها هنا وصي شنو الكومبوزيسيون تاع الزوجه هذيك كروب نروحو لهذه من هنا هذه مسحقيناهاش نلحوها نديرو سوليد بيض عصافير بويضين ولا حنا ما بويضين ولا سوليد نديرو شويه ابيض اوكي عندنا سوليد دروك نديرو الماسك ونرسمو عصفور يتبان هذه نهار يتبان خير كاع نهار يتبان معاد نديرو عفسه هذا عصفور. نرسم عصفور كيما كنا نرسموه كنا صغار وخلاص. لازم يجي فيرمي. حتى يجي فيرمي. صح. باش نبدا نشوف كاين. فهمت. دروك أنا ما نرسمش العصفور واحد نديرو بيكون. لا انا نستوب العصفور لك واش انا حايف. غادي نديروها هذيك سلام. كوبي كولي افضل اختراع تاعنا هو سهلت لنا كلش. سير تعرف احنا بزاف سيك مالوغ ما نقراوش ميم با. شيء انا اسمع شيء عصفور يا ودي شنو والله يتلازم شو هذا عصفور بالفعل. هذا كاش ديبا والله لابسه لا كون فاهمين هذا عصفور رايحه هذاك البواب فنان. شوف القاعه ماشي هذاك اللي شوف لي دو بواب تجيب تبيعي واحد منهم. قربهم سيدون قربهم يا بحي واحد يا قربهم. وعصفور كيطير يحل جناحتين ماشي زيد مع نسمهم بيان يبان. لا بس غير يصير صبر. صح هذا يعني العصفور تاعنا الجميل.
هذا ما فار. تخافش يشهد عليكم صح. قومونا وضربوا. دروك نقوموا منهم. الحمامه لو كان نبغيو نديرو جناح ديالها يزوقو ما نديروهاش كاع كومبوزيسيون وحده، نقسموها في بليزيور كومبوزيسيون، جناح ديال قادرين. وحده ويزوق. لا هذيك انت مشيت فهمتك. انت الرؤيه تاعك العسل اللي بغيت تطرحها. باغ اكزومبل انا لو كان ندير الجناح وحده، الجناح مش حاجه كبيره غير يطلع ويهبط، مش حاجه كبيره. باغ اكزومبل في لا كومبوزيسيون نقولوا هذه اللي تطلع فيها نقولوا حمام. نجمو نديروها باغ اكزومبل نقولوا مام با اون سيكوند هكا فيها ولا نديروا اشكال. شغل وحده تروح وحده تجي. ونعاودوه. شغل موديفي. ونعاودوه. شغل جناح ديالها هابطين جناح ديالها. بارك الله فيك. هكا دو بريفيرونس شغل كي دير في كومبوزيسيون اخرى تبان. ونخلوها التعاون. صح. نديروها. هكا مجرد سؤال برك. واه لا ايدي شابه على لكن بطمان طبعا. نحن أفضل الباب نحن تواليت. هذو هما الجناحتين. دروك انا باغيين الجناحتين نبداو نديرو يطلعوا يهبطوا هكذا. اش غادي نديرو؟ غادي نخرجوا شويه من الموضوع تاعنا الاول. الموضوع تاعنا الاول كنا باغيين نديرو عيطه يسموها عيطه حمامات ويديروا هكا كيما باطمه هكا يديروا ديريكت ما يتحركوا والو. دروك غادي نديرو عفسه وحده اخرى، غادي نديرو كومبوزيسيون صغيره فيها الحمام يرفرف، كومبوزيسيون وحده اخرى فيها عيطه حمامات يرفرفوا، مع ديك الكومبوزيسيون اللي فيها عيطه حمامات نحطوها في داكور. تسمى هذا الكومبوزيسيون تاعنا هذه رانا فيها كومبوزيسيون دو ونلعبوا. لا كانت متقاطعة ما كانش بان كيبان صح. اسمع الكور. نروحوا كومبوزيسيون شوتينغ. شنو قلت لي نتايا نصغروها هي ما نديروش 10 سكوند بزاف كومان. قادرين نديرو فيها مابا. ما جوستومون مابا واحدة قابل. مابا. نديرو 50 جزء من الثانية. هكذا. 10 قوي. 10 جزء من الثانية. جريها ديس. ديس على اللي احنا بون شنو دايرين؟ لا شنو دايرين؟ انا دايرين 25 فريم بالسكوند. تسمى 100 فيها 25. راني باغي 2 فريم. 2 فريم طلع هبط. بصح ديرهم 2 فريم دير 2 فريم بصح شوية كاع. شوية سكوند شوية قليل عليه. داكور. ما نديرها 50. 50 جزء من الثانية مليح. صحيح دوك راه عندنا 50 جزء من الثانية هذه. لازم يكون عندنا أشكال ولا غير راه عندنا الفريم. لا 4. لا بصراحة عطيني 2 سكوند هنايا. composition shooting هذا مينيموم وقيل 2 سكوند يعني لا ما نديرو لا خير فريم شو دروك هذاك اللي يتحرك ينقص هذوك هما اللي فريم زومينا الماكسيموم كاع هذاك شغل ينقص درجه كل درجه هي فريم كل درجه هي لقب شنو قلنا نديرو دروك نحركوا الجنحين كاين زوج حريه الموديفيو هي نخليو كوحده لا خليها كل مره موديفيو نروحوا الماسك شنو قلنا ترانسفورم ماسك الماسك تاعنا ما نديرو الماسك باسكو غادي نبدلو في الماسك غادي نخرجوا في الماسك في الماسك علاش نخرجوا في بون نديروها في الوسط باسكو ما غاديش نكبروها لا معليش
باسكو من بعد هذه كي غادي ناجوتوها في كيسموها نموديفيوها باسكو صاي شوف كي تكون تخدم في كومبوزيسيون وحدك ديك كيما دابا باسكو ما كي دير غادي تموديفيها ثاني كيما تما ما يهمناش. راهي عندنا هاد الحمامه دروك شنو قلنا نبغوا نديروا الحركات وكاع كيف فريم ديريكت كاع ما تخممش نديروا كيف فريم تاعنا الاول او وين هذا جناح راه طالع يقدم واحد كات فريم ولا كات فريم هاكو الجناحين فيه زوج دروك ها نديرو كيف نديرو كيف من بعدها نحطو هذا ماسك هذيك المصطلحية لا يعني باغي نحرك هذه النقطة دخلوا شوية باطل طبعا يكون الرسم صحيح عندك الحق. هي باش بون كيستيون هذيك باغي نروح لها دروك راني باغي في هاد لو بوان تكون نفس البوزيسيون مع هذه بصح لو كان نديرها بلا سوري اسكو راني سير تحت نفس البوزيسيون ماناش سير اش نديرو كوبي كولي نروحو لهاد الكومبوزيسيون تاعنا نروحو للنقطة تاعنا الأولى نديرو كوبي ونديرو هنا وين راه التايم لاين تاعنا هذاك القاس ونديرو باص اللي هي كولي فوالا هذا الشكل الأول تاعنا شلون سيليكسيونو لي دو حتى سي ميو أنا والله مثلا كومبوزيشن تاعنا راه فيها يا ربي 15 فريم كما راكم تشوفوا 15 فريم تسمى ماشي ما با اون سكوند سكوند شحال فيها من فريم على حسب ما خيرنا 25 رانا انا بريسك 15 فريم تسمى يحط غير عفسه صغيره تاع الطيران. هذا الكومبوزيسيون كي سميناها هي قسموها باش نحسبوا مزيان نسموها البرد هكا باش نحسبوا بلي هذا البرد. دونك خاصنا نديرو واحدة أخرى اللي فيها عيطة تاع لي برد عيطة تاع الحمامات كومبوزيسيون يرحمكم نسميها بردز بالاس ولا خليها كومبوزيسيون خليها كومبوزيسيون قلنا كومبوزيسيون دوش غادي نديرو فيها نديرو فيها الحمامات ايوا بارك الله فيك نجيبو البرد تاعنا نحطوها هنايا نصغروها ونديرو عيطة منها. هاي الكومبوزيسيون تاعنا نصغروها فوالا ومن بعد نديرو روتاج شنديرو؟ ندورو شندورو؟ راهم رايحين هاك لا؟ لا رايحين هاك راهم مع الشمس راهم مع الشمس لا باش تجيهم يهربوا منها علاش ما نديروش بك شلون نديروش بطاينه كرسمه شاكله يا ودي انت في هوليود وكدورين نورمال شا قلنا دروك الكومبوزيسيون تاعنا راه فيها 2 سكوند 2 سكوند معليش نقول هنا الحمام يدي 2 سكوند باين يرجع
2 سكوند مساحة الحمامة المدة تاعها الكومبوزيسيون تاع الحمامة المدة تاعها ما با 1 سكوند هذه 1 سكوند هي ما با 1 سكوند واش نديرو؟ نزيد نطول لو كان نطولو فيها واش يصرا؟ ما تخرجش معنا فيها ما تخرجش الكومبوزيسيون صايرة هي فيكس راهي فيكس نحسب نديرو عفسة يسموها نروحو عفسة يسموها تايم هنايا في الوقت كون المشكلة تاعنا كاع في الوقت هذه فيها 2 سكوند هذه ما فيهاش 2 سكوند تصنع فيديو لازم تكون في الوقت تكون في كل شيء ماشي في الوقت السنة الثانية تخمم فيها وما تروح تقرا سيدي تاع يسموه افاتار التالي وتفرجوا برا باش تعرفوا ما شحال تعبوا يا حسرات ما يدير الدراهم يدو المفروض يدو لي اكثر دراهم ماشي كون جاو يدو دراهمنا يشبعوا معليش نديرو هاد العفسه يسموها الانيبل تايم ريمابينغ انيبل تايم ريمابينغ اوتوماتيكمون تزيد لك كيسموها نتوما نتوما صعبتوا عليا شويه شوف هذيك تاع العفسه تاع الحمام اللي رفرفوا كاع شوف الدخله رحتوا في كيسموها الدخله رحتوا في الافونسي ديريكت يعني ما عندناش الفران تايم ريمابينغ كنترجموها معناها اعاده رسم خريطه الوقت انا الوقت هذا تاعنا صعيب ما نوليش ندير له كونسيديراسيون انا اللي نتحكم فيه وانا راني باغي ندير كل ما نكسب بهذه كل ما تبدا تعاود باسكو دروك لو كان نكسلها الحركه لو كان دروك نكسلها شي يصير ثقال دير الحركه مره ولا تكوبي بصح انا باغيها تتعاود نعاود كي يسموها باللونجلي اللي يعرف لا ريسايكل نعاودها بوك يسموها بوك باللونجلي لوب نروحو نشوفو اللوب هذه وين جايه بون باش دير لوب ندخلو في السكريبت افتر ايفكت ماهوش غير يسموه ماهوش غير تحرك بلاصه غير وتجيب لي زيماج ولي زيفيك ثاني الا كنتم تعرفوا نقولوا هنا عفسه تاع السكريبت بروغراماسيون انا قلت لكم رحت شويه لصوالح افونسي ما عليناش هنا نكتبوا بون هو على كل الناس سكريبت خفيف واش حاجه كبيره سيبوه واجد باسكو فيه لي سكريبت واجدين هنا كنحلوا هذا الليسته تاعنا او من لي سكريبت اللي ديجا واجدين هنايا غادي نخدموا في لا بروبريتي تاع الفريم تاعنا نروحوا كيسموه لوب اوت هي تعاود لوب اوت ما سحقوش بون طول الموضوع ما سحقوش لي بارامتر غادي نحيوهم السلام عليكم سير هذه هي دروك لو كان نكسلوها غادي تبدا تعاود ما تبقاش غادي اوتوماتيكمون نروحوا باللي وصل لا ليميت تاع كومبوزيسيون يعاودها يبدا يعاود فيها دروك غادي نكسلوها هكذا كرسي ومش عارف فوالا زاروا في النقطة يختلف هذه هذا النقطة تاع الكي فريم لا تحسبوا لها حل وكان نديرو راني خايف لا او هذيك هي تقول له وين تبدا تعاود ان شاء الله تقول له بلي منا هذه الكومبوزيسيون الاولى هذه منا كاع نعاودها على هذيك النقطة بالنسبة كيف الاولى قدامها شويه برك نزوها لا شوفوا واش يصرا قال كيف الاولى قدامها لا نزاها قال الاول ها الاول ولا الساعه كدير هذه خفيفه هذه الكومبوزيسيون الاولى تاعنا فهمني
لو كان عندنا باغ اكزومبل عندنا 20 ترفريفه 20 ترفريفه في 1 سكوند، لو كان نقصها تولي 20 ترفريفه في نص ثانيه تسمى منخفض، فهمني؟ هذه وين انا شغل كاين عفسه نديروها مش عارف اذا غادي تنجح ولا لا. كاين عفسه اللي نقدروا نديروها هنايا، نزيدو قد مخرين ونزيدو كيفرين داخل وباسي كان هو يخسر ما يمكننا ايوا يعاود يرجع ثاني يتخاصم. مش عارف حل الحاجه شنو انا كان عندي صراحه ما نديرو ربي ما تبانش. لا صراحه في خطرات صح. الحل انا هذا يطول بس تغلط البطيء بس عند النادر. لا البطيء عند النادر. البطيء مش مسألة لا كولر تسبت. شخص كل يعطينا اسمها تمت المهمة بنجاح. يقول لك رحلة ال1000 ميل تبدأ بخطوة واحدة. هذا الفيديو اللي خدمته دركا قادر يوصلكم وين تخدم فيه كومي خدمونا ماروكو. انتم مش زعما مش عارف انتم راه عندكم لا شونس. انا مصلي علمني كيما هكا الكونسيبت كون درتو على راسي. انا ما تعلمتش كيما هكا والله بالهاردوير هي. شو تعلمت وحدك؟ انا مادام مسكو كيعلمك واحد مش كيما تعلم وحدك. كيما راكم تسقسوني راكم ملي كنت صغير كنتعلم. ملي كنت صغير وانا نرسم كنت نرسم عاد بديت في الميكرو نرسم في الميكرو كاع لي فيديو غير هنا براسك. ما عنديش بزاف مع لي فيديو بصح الحمد لله يكون عندك هي الشيء كاع ليدي يكون عندك ايدي ديرها شوف في اي حاجه سواء انفورماتيك سواء رسم سواء بارك الله فيك شغل تبدا تسقسي بالحروسه ليسونسيال ليدي ليماجيناسيون ثاني في هذا الصوالح. شنو قلنا خصنا نسمع كولر تسمية. بارك الله فيك. شكون اللي عنده ايدي؟ ديرها بلا حتى بلاك صح شو نديرو ديرها حتى تاع بلاك اند وايت شغل حاطينها ديريكت. لا نديروا لها لا شغل في شغل نديرو كيفرين هذه النقطه الاولى. نديروا لها اللي لا كولر تبدل من الكيف الاول للزاويه. هذه نقطه اللي سمعك يقول باللي راك نضاري تخدم بالافتر ايفكت. كاين عفسه مهمه لي كولور قادرين نديروهم ثاني كيفرين تسمى ماشي غير بوزيسيون ماشي غير اوباسيتي كلش قادرين نديروا له كيفرين. في الحاله تاعنا لي كولور ثاني قادرين نديروهم كيفرين بصح لي كولور تاع السماء وين راهم؟ شكون اللي يفكر لي كولور تاع السماء بدلنا؟ حرام في لا يعطيك الصحة في الرانف نخيروا سكاي تاعنا سكاي حدا البانو تاع لوبجي كاين ايفكت كنترول وفي الايفكت كنترول نشوفوا لي زيفي تاع لوبجي اللي انا مسيليكسيونينها باغ اكزومبل اسكو السمش انا دايرينها لي زيفي ماناش دايرين لو كان نروحوا للايفكت كنترول نسيبوها خاويه. ايوا لو كان نروحوا باغ اكزومبل دروك للبروجي نروحوا للبروجي تاعنا صح نخيروا سكاي درنا لها ايفكت اللي هو رامب وكان نروحوا للايفكت كنترول نسيبوا الرامب تاعنا وكيما راكم تلاحظوا حدا شاك اوبسيون واش كاين ساعه اش دير لنا كيفرين فوالا ساعه درنا كيفرين نخيروا بوزيسيون وين رانا باغيين الكولور يبداو يتبدلوا باغ اكزومبل نعم هنايا معليش هنايا ايوا هنايا تبدا تبدل شويه اللي يبداو شويه يبدلوا شنو نديروا؟ على شبسكي نديروا فيزوس معليش غادي نديروا واحد صافي نديروا فيزوس دروك درنا كيفرين باش نبداو نبدلو في كولور تاع السما وين تتبدل نيشان
باغ اكزومبل هنايا تولي شويه تينيه. لا هنايا تولي شويه تينيه باغ اكزومبل هكذا. لا هكذا هكا راهي شويه تينيه. ومن بعد زيد بعد كل ما نخربوش ما عاد نزيدو ندرقوها شويه. هنايا زيد تحمر شويه. لا تزيد شويه طيب دير 15 جوج. هاي ديرها والشمس ما تبدلش الكولور تاعها. يتبدل لي فالور وتا سيليكسيوني هذيك باش يتبدل. لا لا بوزيسيون هذيك انا نعطيكم في البرانسيب تاع كيف بصح كيف لو كان غير تشعل هذيك تشعلها تبدل هذا الاخر وتجر الاخرى راح تسيب اورمانتير في روحها. مالك باش معدل باش تعرف اجوتي تي بريم تاع مور اللي توصل للشمس دير عصافير ديروا مع كلي دويره ديرها بلون كيما القمر بعدا يطيح ليا. ومع ذاك شغل كي العصافير يطيروا تبدا تبان شويه. بدا تبان ديك الدويره. صح هذه ما تقوليش جاتك صعيبه ماشي صعيبه. اما اللي معكم ديرنا ان شاء الله صح. ما فهمتش تبوظ التدبير ضربك. ومن بعدها سيطروا العصافير يجي شويه الليل معناها يجي براسك هكذا. وخيم الليل الحالك على الفضاء. شوفوا ضرب الخط هنا. يا سلام شاعر. فوالا ومن بعد يبدا الليل يطيح. لماذا هكا؟ باسكو الفيديو من بين العوامل الاساسيه تنجح اي فيديو هو الصوت والهضره والموسيقى اللي تجي في الرولي. ما هذا الثاني اللي زعما صراحه الشمس صعد العصافير ياسر مرة هذه راح ديرها في الجرين سكرين الوقت يا ودي انا مره شويه انا ماني رايح لا راك احنا بلا سوري غادي ايوا لا تخيل ما انت تروح للشيء دير داير اجوتي. شوف سوا تبغي دير سوليد ودير له ماسك كما درنا هنايا سوليد درنا له ماسك معناها انت غادي دير سوليد ترسم دويره ترسم وتماسك دويره سينو ما تسيليكسيوني والو درك هنا. لا درك في الفيلم هكا ما تسيليكسيوني والو كيما تكونش بون كاين ديفيرونس كي تكون مسيليكسيوني شوف فيا مليح كي تكون مسيليكسيوني كتعبسك دير لها الماسك ودرك على الدويرات تاع الماسك شغل تعرف مسيليكسيوني كيما تكون مسيليكسيوني والو دير الدويره تتعد الشكل. اما لي هنا غادي نرسمو الشكل غادي نهربو من الصوت درك تما رسمنا الدويره كيما تبغي البلاصه اللي بغيت فوالا. انا عمر كبير على الشمس معليش عليك ما بدل الكولار بدل له الكولار تاعك بدل الكولار بيض. ياس ديروا بيض اعرف في ذاك الكاروت كبير فقط. ايوا دير اوكي هاي صح. تروك خير وين تمر يبدا يبان هذيك اللحظه. لا يكون مور الجبل للجهه الزوجه. هو بدي يدخل. لا زيد شويه عندك تسويه ديك واحد النهار تشوف القمر زيد هنا صار راسك تما هنا صار تما تشغل ذاك لا معليش لا هذيك هي اللي راه يرمشوا هاي شدي دروك لازم النجوم يبانوا في الليل. هي عم تقول لي جرين سكرين راكم بغيتو تزيدوا في لي زوبسيون باغي نخرجوا فيهم. روح ترانسفورم هنا ترانسفورم هنا تصير الاوباسيتي هاد ترانسفورم فوالا الاوباسيتي
شنو نديروا لها؟ نديروا كما درنا مع الاول الشمس. دير كيما مع الاول دير شوف ديك الساعه هذيك على الساعه هذيك على الساعه جاك الفريم تاعنا في اللقطه هذيك مره يكون باين ولا ما يكونش باين؟ لا عاود قلعتها في هذه اللقطه مره يكون باين ولا ما يكونش كاين؟ ما يكونش كاين ما نديرها 0%. فوالا دونك ما راك باغي القمر يكون كاين ماشي الوقت تاعك ما راك باغي يكون كاين حتى التالي حتى التالي زيد حتى التالي وتفوت ولا زيد شويه تم خلاص تم هيا لا ما تزيدش ما تزيدش انا باغي نوري الخوف نديرها هنا 100% عند 0% ديرها 100% ديرها شتو اوتوماتيك سي بون شاك موديفيكاسيون شاك هو يفهم ديك تخيروا البريمي لا كيف تخيل البريمي بوان مادام ما خيرتوش ما يصرا والو لا الا تخير الاول تخيروا الساعه تكون شاعله سي بون هذا هي الساعه شاعله صافي خرمت بون سما كنديروا له غير بوزيسيون شاعله نبدلوا له غير البوزيسيون تاعها شو قمر يتحرك ثاني كان له ضوء هي تهبط ويطلع على شمس معليش بس نروحوا الجرين سكرين هذا أوريج. هذا هو الفيديو تاعنا لا انا يكتب تبع سيرنا هنا عندنا 3 كومبوزيسيون عندنا 3 كومبوزيسيون نديرها في الكومبوزيسيون هم مديرين صحيح مديرين وساعه كنا نديرو درنا كومبوزيسيون تاع الحمام والحمام ديجا فيها كومبوزيسيون تاع حمامه شوف هذو كاع صوالح استعملناهم ثم النهار الاول درنا كلش فيه عندنا مرة عندنا جبل خدمنا بلي ماسك كلش ثم دوك خاصنا نديرو لها رندر وين ها الكومبوزيسيون اللي غندير لها رندر الكومبوزيسيون هي الكومبوزيسيون اللي راه كاع هي الكومبوزيسيون 1 نروحوا الرندر معناها التشكيل يعني هذا ترجعوا فيديو ماشي اوريجيستري وخلاص لازم نديرو باسكو يديروا واحد الخدمه يلايمهم اللوجيسيال يلايمهم شغل هو نروحوا لاد تو رندر كيو اد تو رندر كيو معناها اجوتي للمعالج شغل انا نقول له باللي الكومبوزيسيون اللي رانا مسيليكسيونينها حاليا هذه اجوتوها للمعالج باش يعالج لنا الفيديو تاعنا يتخلط لك لا هو يفهم باللي كومبوزيسيون لكم مسيليكسيونيها هو اللي اجوتيها رندر كيو الكيو معناها يدير قائمه الانتظار باسكو علاه بزاف راوند موي يطول اجوتيهم في لا ليست وروح وخليه يخدم دي فوا كنت نخدم فيديو اوت كاليتي ضرب ساعتين 3 بيدير روندمون تاعو كون كيسخنا كومبليمون نص نديرو غير نورمال هاونا الرندر كيو تاعنا صافي رانا اجوتين انا نقولوا له بلي هذا الكومبوزيسيون صنعها لنا فيديو هذا انت عطى لي كومبوزيسيون هو يديرهم لك في فيديو واحد يمونطيها حنا الكومبوزيسيون تاعنا هي ديجا داخل فيها كومبوزيسيون ما يهمناش غادي نديرو لها الرندر تاعنا هنايا لي كونفيغوراسيون باغ اكزومبل الا باغي ديرها في مش عارف انا ريزوليسيون نص هذيك ريزوليسيون كاليتي تاع ليماج سينو كاليتي قادر ديرها باغ اكزومبل غير تشوف كي يخرج درافت كما نقول انا مسودة غير تسيبها صح هذه خلوها كيما راهي هذه حالة خاصة بعد نجيب هنا تعطيك لي فورما اللي غادي تخرجهم باغ اكزومبل كيما هنا مخير افي كيما لي فيديو اللي تيليشارجيوهم يجوا افي ار جي بي مش عارف انا يا الكاليتي صح الا كان عندك اوديو تكوشي هذه الا كان عندك اوديو سينو ما يخرج لك سي بون هنايا بخيروا وين غادي نخرجوا الفيديو نديرو في الفيديو الفيسبوك اوكي الفيديو تاعنا سميتو راه مكتوب تحت اسمه كومب 1 ايوا نديرو رندر كي ندير رندر تقعد هذه تمشي ما نعرف وهذا سالون الكاليتي تاع الميكرو اذا كان عندك ميكرو ثقيل تقعد بزاف ولا كان فوالا كي يكمل دروك خلي جرافيك شابه نروح الفيديو تاعنا ونغادي ماشي داك تحتيها كثير سي لا الريزوليسيون تاع ليكرون يعني ساعتين 100 ديسكتوب
فوالا ها هو الفيديو تاعنا خرج نورمال تدير اليوتيوب تدير ما حبش انا ندير في اليوتيوب فوالا